هيلن بفرحي أبزلات تطوطو بلد كيدوم خا حزوا أبوي حدش فرحو أبي اللو تحدى نورام أو تقوو أبي حويخمو نبوي حدش ببرات فرارحوهم እቶም ሰለስተ ምልሻታት አቦ ሄለንን ሓውን ንኡን ቶማስን ንሰናይ ቤተሰቡን እዮም አቦይ ሓድሽ ግን ንቶማስ አሕሊፎም ክዎ አይደሉን ሰበሉ አይመለሱን ክልቲኦም እቶም ሰባት ድማ ናብ ውሽጢ ገዛ ኣተው ቶማስ ግን የለን ናብ ያበለ ንሄለን ሓተተዋ ሄለን ግን እትምልሶ ጠፍኣ ኣብቲ ከባቢ ተኣለሸ ቶማስ የለን نهيلن حيزم واتملسو أبقال كيدانا مسكالي ودي زميوا دحرك أحواتيوم إلهم خسسوا هيلن دما تأسرت سناي سكع حزي أو بوليس أبي عزلو حادق زي نابتناي دك آنوستي كفلي دبدابي على الآخر اتدبدابي كم زيبل هيلني كن انتاي بدي لكي أنا كوفكي ركم برز على خيكونكن سلام دايكن زعينت المتاب علي فتيمكي بقل زايدة لي كانت تولن محشني تفكرني مثلا نير لكاس أتوم كان فرخي فتوتي كقرص كلو زنوعي عنتخي حسوتي أم نيرو آمينة كنيرة قدي خني زتسابرة أمنت متسقان خبيدو بسنك خنو خلان ديك عنستيو زعمنا مثلا هيلن ازينا نبوت إننا نبعت اتورقات عطلق ايطو أما نقول ما تتعوعت هيلن بواحد سيجمان تفتحت توماس جن ورؤيلن هيلن سنايك تفتحو كم زلوا مسنبسات اسمع معت بحسوتي تأثيرو زبدلو يولن إلى دما مسكر هوينا سناي تفتحه ولد هيلن سناي مسافتحتو هيلن نابلبات مليسات مثل سلازم مرعي أتصلمو كلتي أمي مرعو بلو أبو توماس نهيلن صلح حزوا سلام يبلوان كم أبوات فوتو من تخبرون من أبو توماس نعاء مثلهم نفسها تسألق كبرا ودو ما بيلو ناوي كيدو ولا حدث فلت يلن زهركم تي نودي تمالالي أتلي الناولو معلتاوي رقموا بزيكا أبون هيلنن سلناي توماس متفازج أنو أسب ولا حد يلن أبوان سيتوبان توليلو مسناي حدارك وصوا يمزقايو سناي نهيلن تقيم وايو جن كا زربا ولدك تحسايد لين هيلن كمي غيران خالاي غزي كبعدت تطفالو تخل منجد تماشاتي كم زلو آيات حسب زلا جن كا حربتا اتمفتح كم صالا زخل اب هيوتاك حجزا زخل حد توماس تراي نيرو جن توماس كم شتا ما يكونن نافقاتو بطعم تحسبو اتنعا اكبل زخفولو كله تحسب كندينا كم زفقراته جنزبت ورؤ مسانو أفرحة حد راديو كي ترسع فرحت إزيز تأتولو إتي زاتوتلو قال كي تعزف مو أو تعسا كي تنبر أمنا سدات هيلن أف برقز آكو في لالا ود قروة توميو بركز بهالودي ودت شانت عامت قلعة هيلن بلا أبحر حساب تحيلا سلازنا برت أي سمعتون هيلن دقاقي متوعة أبيت برخي تاونكا جاورك أشياء سو أبصح الليلوني النابلة لخوانت ورقات كقبلا كبل كابز مزا أي بهال سناي كاب إيدو منتلو كاب إيدو منتلو اتادب دابي خفيتو كم باكبل أبو هيلن ويلاي سناي وداي بأبيد أمتي خا نعم ديلي كالني رأيا ونعم بلو سناي حراي مزاحو إلو إذا دبدابي أبدبو كأتوا مزبل سن شيء إذا ورقتها بني نايك أدم ناي تمرتئة محرة محازاي سديدات لي بلت سناي أبوآ يرئيوس لزلو إتا ورقتها هيلن تحستو تورقت فلت هانتوت سكع زاتو تسبيا دما خفيتا انتاي تبل تخوني لا كتنبو تهانتوت أنا ببتا بتا أبقزا حقوس تزرع شاربا تشفينا كتوزق كتبل سيتابا نابيد أنا غيخي بلتا أي سئلة أبزي محرت محازاي رخي وياك من لسي بلت
سيتوبا أي أمنتان ميكائيل زبهال ودا سلزلة وادمو دحان ميكائيل مساخي خد بلتا هيلنون كيدك منبر جل بقشي ميك حوينا دم حزاي بس إحنا نمزل ميكائيل نهيلن ودو باد رأيو حراي لوادما بحاد خدو دم حزا بزحو ميكائيل محازو سلزرا خبا مسو كوقع كفبله هيلن كيرايا كابن دم حزا وزيا نابتك ادم حازي مستوماس تفقل من قد أغنعت سبكي ختلا يمانن تقامنا معدوت بفرحنا بيت كدت اتورغت كاب توماس يانيرا هيلي أنا توماسي نيو حق قالكي نحزي تعبري أبتاك ادم حاز تشكي مكز هادون كلا وطالو أب فرق ساعات مزني يبل اتصحف توماس كم قالوا أبعت انحا هيلنون بقالا مسرت أب ساعتها ترخبت تنفافي قوم سلزغنيو تحقايفهم تسعام حزون تتحاحزهم طفقو بقى فقر ازيو فقر مولا حيل اللو زبها لكاس حقيو فقر بعورديو فتات اتن سدرات حيسو نخل قادي فوز حنقد فقري فتات انبر هامي جيرو يعور قون زغل بقى توماسن هيلانن حدار قورو كتعمت بفقر نبيرهم سدرهم كلهم فليتهم يوم ودي ايكون كان والي ايكون كان تواهلهم كاب أبال سدرا وزيوم كم سدران كم سب حدارن بعلم كونو هيلن نفسها صرقونت ناي حرس ساعات كأبصحة توماس أبون أردون حفتن حاون بعلو خينو أحرسا بزي كأبو حدش مسبعات بيتهم كالي إزحاتهم سب ولا حد يلن هيلن مانات ولدت ودن قالن اتاقوال بالسرات تبهالت اتود خاء ناهوم تبهاله ناهوم مالت مصنعنا مالتيو كريستنا عيبتحن قانا خلت سومن خينوالو هيلن بصنوع حاممت توماسي بلت دنقات يوا هيلن بلت توماس حدرا دقنا أبونا دون هين خاعبيوم كابخا مولادهم عدلنياتاتيوم نعها زمسل أبو مركب تعدل ديو كنكا فقرادو كتسقوز تعدو لا يمثلنن توماسي دقنا عجاناتي النات كان كبصحهم يمثل فريح له